اهلا وسهلا الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير واحوالكم طيبة. كي درتو؟ كي غادي مع رمضان؟ صافي راه هو غادي بالسلامة. كي دايرين مع الصحة؟ اليوم نوجد معكم واحد كيك بارد راه كيجي زوين. انا فايته مشاركة معكم في القناة ولكن من الاوائل في الفيديوهات الاولين، وقلت علاش لا ما نعاودش نشاركو معكم. تيجي هاد تقريبا وقيلا كاع الاغلبية تيعرفوا يديروه، تيجي زوين زوين بزاف وبارد ومنعش. وهاد الوقيته ديال ال fraise قلت علاش لا ما نديروش مع البنات. المقادير ديالو جد جد بسيطة، يعني راه ما فيهش شي حاجة اللي مكلفة. المهم هنا كنحتاج جوج ديال البيضات، كنحتاج 7 المعالق ديال الحليب، 7 المعالق ديال الزيت، 7 المعالق ديال السكر سنيده، و7 المعالق ديال عصير ديال الليمون. عصير الليمون كاين ديروه، ما كاينش ما ديروهش، ما كاينش الاشكال. صافي كنزيد واحد الطريقة تما ديال الملحة. صافي وغنبدا نضيف حاجة بحاجة وانا كنخلط، حاجة بحاجة وانا كنخلط حتى غنكمل دوك السوائل ديالي كاملين. المهم تندير السنيده مع البيض حتى كنطربو مزيان، كنحس بديك السنيده دابت ليا مع البيض. صافي وغنزيد الزيت وغنزيد الحليب وغنزيد الكاس ديال الليمون. صافي وغنحركهم مزيان مزيان مزيان. غنزيد عليهم ديك ال sachet ديال ال vanille، كيجي زوين البنات هاد الكيك، والله الا ما غتندموش عليه صراحة. شوفوا البنات تنعتذر منكم على التصوير حيت ال ring light تهرست ليا ليها واحد ال vis، صافي ولات هابطة حمقاتني، ولا بغيت ناخذ داك ال vis واقيلا خصني ناخذ ال ring light كاملة، ما عرفتش شنو غندير. المهم يصبروا معايا. المهم بعدا راه بديت نرجع شوية شوية للقناة وحنا غاديين ان شاء الله. راكم عارفين الدراري صغار وخصوصا التربية وهكا داكشي باش شوية كتجي قاصحة. المهم انا عندي الدقيق هنا ضروري خصو يكون مغربل، عاد نضيفو هنا. راه درت 5 ديال المعالق، اللي درت 5 المعالق عامرين كبار، عامرين عامرين البنات، راه ماشي ممسوحين عامرين. وعندي خمارة ونص اللي غندير baking powder. صافي غنحرك هنا، غادي نزيد الطحين. علاش؟ حيت ما قدنيش. غادي نزيد تقريبا وقيلا 2 ديال المعالق، والله ما عقلت، وقيلا 2 المعالق اللي زدت حتى هما غادي نغربلهم وغنبقى نخلط. هنا انا راه دهنت ال moule، درت ليه الزبدة ودرت ليه الدقيق، دهنتو هو الاول. انا البنات ال moule اللي كان تيتحل عندي من الجنب صافي قاسوا ليا شوية ديال الصدا وانا نلوحو صافي، واكتفيت غير بال moule ديال الزاج. قلت انا خرجت نخرج صراحة وكنساه، والله الا وكنساه، ما هو زوين تينفعني. ما ديوش هذاك الضو الاحمر في يدي ما بغاش يتحيد. ايوا واش غندير؟ لا اله الا الله. المهم غادي نبقى نخلط داك الدقيق ديالي، كنضيف شوية بشوية وانا كنغربل باش نشوف القياس ديالي. ملي غنكمل غنزيد واحد المعلقة صغيرة ديال الخل باش تيخلي ليا داك الكيك مفشفش وصافي. البنات انا ما كنسخنش الفران، نتوما عارفين الكيك ديالي انا عمري ما سخنت فيه الفران. كي كنخلط تنشعل الفران تندخل الكيك ديالي. صافي هنا البنات انا راه درت 5 ديال المعالق ها، ولكن راه عامرين، الا بغيتو ديروهم ممسوحين راه غيجيوكم 7. كنعتذر على الصوت ديالي حتى هو شوية مخنوق، ضربني البرد هاد الايامات، راكم عارفين الشتا اللي دازت عندنا في هاد 3 ايام، ما نقولش لكم، ولكن الحمد لله. صافي هنا غادي نصبها في ال moule وغندخلها للفران. صافي طيب الفران اللي كان ديال الضوء انا تندير على 180 درجه، كنشعل عليه لتحت حتى كتبغي تحمر وكنشعل الفوق. شي مرة ما تنشعلش الفوق كاع، كتجي بالتحميره كاملة طايبه. صافي ملي غنخرجو من الفران وهو سخون غنسقيها بالليمون. باش غنسقيها ها هي هنا انا راه خرجتها، راه مشيت خرجت وجيت خرجتها من الفران عاد جيت سقيتها بالليمون. هنا غادي كنصايب la crème pâtissière. La crème pâtissière انا كناخذ الجاهزة، الا بغيتو الاخرى كديروا 2 ديال البيضات، 4 المعالق ديال السكر سنيده، كديروا 3 المعالق ديال النشا او الطحين، انا كنفضل النشا. صافي وكديروا معاها كتحكوا الحامض او الليمون، تتحركوهم مزيان وكتزيدوا عليهم السطر ديال الحليب. المهم انا درت 2 كيسان كبار ديال الحليب في 3 المعالق ديال la crème pâtissière، كناخذ هادي واجدة. صافي وغنزيد 3 المعالق ديال السنيده او 4. غنحركهم مزيان صافي، ونخليهم فوق البوطه حتى يغلاو، حتى يعقد ليا الخليط ديالي. اسمحوا لي، ملي غيعقد غنخويه فوق من الكيك وندخلو يبرد. نخلي بعدا، انا كنخلي كلشي هنا، خليته فوق من الطبلة هنايا حتى بردت. قطعت عليها ال fraise، انا درت ال fraise حيت كاين ال banane ديروه، كاين اي حاجة عندكم ديروه، ما كاينش ال dessert كامل ما ديروه، صافي غديروها الطبقة الفوقانيه ديال ال flan، يعني ماشي ضروري يكون ال dessert. صافي حركتو، ضروري خصو يتحرك هادشي بارد عاد ديرو فوق من البوطه. ها هي هنايا صافي راه عقات ليا الخليط ولا عندي واجد. صافي غنصبو نيشان فوق من الكيك. راه البنات جربوها، راه كتجي زوينة زوينه، وراه الناس اللي مجربين راه غادي يقولوا شنو كاين، حيت هذه معروفة هاد الكيك ديال الطبقات. صافي وغادي نوزعها على الخليط، على الكيك. صافي وغنخليها تما حتى تبرد. صافي وغنحط عليها دابا ال fraise ديالي ونخليهم حتى يبردوا، وغنصايب ال flan. هما اصلا مع دابا الجو بارد دغيا دغيا كيتماسكوا دوك الطبقات، ما تحتاجيش تعطلي فيهم ولا شي حاجة. انا هنا صافي قطعت ال fraise وما نعاودش لكم جاد اش كيدير حدايا، محيح عليا: ماما عطيني، ماما عطيني، وراه كلاه كامل، راه بزاف باش لقيت دوك الحبات. صافي غنستف هكا ال fraise ديالي كامل في ال moule وغنخليه حتى يشد. صافي هنايا خديت كاس كبير ديال الليمون، كاس كبير يعني ماشي دوك الصغار ديال اتاي، كاس ديال العصير، كاس كبير، ودرت 3 المعالق ديال السكر سنيده. وهاد flan ديال الشينوا راه ما لقيتو غير بزز، راه مقطوع ما كاينش، عرفتي لقيتو بزز. هذا اللي كيجي في هاد الوصفه، ما نكذبش على الله، ما تيجي حتى واحد من غير هاد ال flan هذا. صافي تما غنخليهم يغلاو وغنحركهم شوية هكا تيدفى، ما تخليوش زعما يبرد، حيت لا برد صافي مشى غادي يجبد. صافي وغنصفيه ونديرو فوق من الكيك. عرفتي البنات تيجي زوين، ندخلو للثلاجه حتى يبرد وصافي وقطعوه. كلنا غادي نخلي لكم تشوفوه حتى هو. ما تنساوش البنات الا وصلتوا حتى لهنا، ما تنساوش اختكم بال like ومع partage للحباب والصحاب، وما فيها باس اللي ما مشاركش يشارك معايا خوتي، وما ما تنساوليش من الدعم ديالكم. راه والله تمقتوله المشاهده، مقتول التفاعل في هذه القناه، داكشي واش ما بقيتش كنبغي نحط بصراحة ملي ما كتلقايش تفاعل، حيت والله راه جيب من هنا وحطي وقادي وصوري ومونطي، والله حتى كاينه واحد التماره، ما نكذبش عليك. مازال دابا راه ما بقيتش كندير داك التصوير اللي كنت ندير في الاول، والله القاسم والله الا فيه تماره. ما فيها باس نتوما البنات اللي دخلت غير ديك ال like ولا غير داك الاشتراك، ما فيها باس. دخلتي القناة غير بركي بركي، هادشي اللي كاين البنات. والله ما تنساوناش من دعمكم، حتى حنا القنوات الصغار حتى حنا محتاجين الدعم، محتاجين بزاف محتوى نقي، محتوى زوين، يعني ماشي محتوى موسخ. راكم عارفين دوك المحتويات الاخرين حنا خاطين داكشي.